ما ينفعش نيجي اسكندريه وما نعديش على منطقه بحري. طبعا زي ما انتم شايفين المنطقه كلها يخوت ومراكب صغيره ولانشيهات او لانشات زي ما بتقولوا. الاسعار هنا بقى الفرد ب60 جنيه، وسالت ولد قال لي على الاسعار. وممكن مركبه اللي هي الكبيره دي او اليخت بيبقى الساعه ب800 جنيه زي ما احنا شايفين كده. اللي هي طالعه دي محمله بالفرد، ممكن تطلع مخصوص الساعه بتبقى ب800 جنيه. طبعا الاتوبيس ابو درين اهو، ده هنا بيحمل من هنا بيروح لحد المعموره، يعني من المعموره لبحري ومن بحري للمعموره. وهنا دي منطقه بحري زي ما انتم شايفين قد ايه جميله. ده بيحمل بالفرد زي ما احنا شايفين كده. طبعا اغاني ام كلثوم بقى لو عايزين تاخدوا مركبه مخصوص. حبيبي على ريحة البحر. هو كام الفرد؟ ايه ده مخصوص؟ الولد بره قال لي الفرد ب60. دي؟ يعني هنا الفرد 250؟ لا عائلي. حلو.